موعظة الساعة مشغلة، حصلت على رف قاعدة فيه آدمية، كله كش كش على لسان مهبش، كله بلا بلا. بابا جاب لي كعكة مشوية، حطيتها على الرف قعدت فيك أكلها، قلت له كش كش قال لي يسلم لي هبش، قلت له والله والله قال لي يسلم لي الله. كنا نطبت علينا قذيفة ببيتنا، طلعنا على المخيم، طلعنا على المخيم، طبت قذيفة، صار مشاكل هيك وجمل هذا، طبت قذيفة على مخيمتنا، وروح جينا أبوي وأنا وأختي، وجينا هيك على تركيا، تعالجنا، فتحت هيك عيوني وشي تغير، بطلت، بدي يرجع لي وشي مثل كان أولي. كمان أختي فتحت عيونها، قالت والله يا أختي، بدي أرجع وشي مثل كان ما كان، أنا بطلت أحب وشي مثل هاد، بدي أرجع مثل وشي مثل ما كان، مثل حلو. كان ما من الحرب، كان ما تصوت أنا ولا أختي ولا أمي ولا أبوي ولا هدول مثل كان الأولاد مثل أدنى. بطلت أطلع أنا وأختي برا لأن نحن محروقين وهيك. بطلت أتفرج أنا على المراية المحروقة أنا وأختي، وبطلنا نطلع لبرا، بطلنا نلعب ونخجل نحن نلعب مع الهيك ومحروقين. بطلنا نطلع كمان على الحديقة ومحروقين. سوينا 5 عمليات بتركيا. كمان بدنا عمليات مشفى خاص، ما عاد بتصير هذا، بدنا نفوت على المشفى الخاص بتصير. كمان سوينا 5 عمليات ما صاروا، بدنا نفوت على المشفى الخاص عشان يصير. ما عنا هالتلافي المصريات وهيك. بدنا تساعدونا أنتو.